غنشوفوا لي برودوي امبوزابل غنبداو بلي برودوي ليكسبلوطاسيون. اي اول حاجه عندنا في لي برودوي ليكسبلوطاسيون عندنا لو شيفر دافير يعني لي فونت. Quelle que soit la modalité de paiement, une vente à crédit constitue une créance qui doit être rattachée à l'exercice au cours duquel la livraison a été effectuée. يعني واخا كندير واحد الفونت بالكريدي راه كتكون امبوزابل. اي ميم فاش لونتربريز كتصيفط لا فاكتور، ميم لونتربريز فاش كتصيفط السلعه بلا ما كتصيفط لا فاكتور يعني كدير لا ليفريزون ديال المارشانديز مي مازال ما صوباتش لا فاكتور للكليون. ميم في هذه الحاله كتكون هاد لا فونت كتكون امبوزابل. حيت الا عقلتو في لا كونطابيليتي هاد النوع ديال لي فونت كانوا كيداروا هكا. يعني كنا كنديروا الديبي ديال الكونط 34 و 27 كليون فاكتور ايطابليغ اي كريدي ديال الكونط 71 11 فون دو مارشانديز. يعني لونتربريز كدير ليفريزون السلعه على ما تصوب الفاكتور للكليون. مي الا كانت لونتربريز صيفطات لا فاكتور مي مازال ما دارتش ليفريزون، يعني مازال ما دارتش لا ليفريزون ديال السلعه، فهاد لوكا كيكونوا دي برودوي كونستاتي دافونس. يعني لونتربريز مازال السلعه عندها في ستوك، مازال ما خرجتش السلعه من عندها. في هاد الحاله في لا كونطابيليتي كتكون هاد الفونت مكونطابليزا في الديبي 71 11 في الكريدي ديال الكونت برودوي كونستاتي دافونس. النهار اللي كتصيفط لونتربريز السلعه، يعني النهار اللي كدير لا ليفريزون ديال هاد لي مارشانديز كنديروا لا كونترباساسيون ديال هاد ليكريتور. فاش كتكون لونتربريز صيفطات السلعه بلا ما تصيفط لا فاكتور كتكون هاد لا فونت كتكون امبوزابل. فاش كتكون صيفطات لا فاكتور بلا ما تصيفط، يعني بلا ما دير لا ليفريزون بلا ما تصيفط السلعه كتكون هاد لا فونت نو امبوزابل. الا عقلتو عندي واحد البرانسيپ كنا شفناه في لا كونطابيلتي هو البرانسيپ دو بريدونس اللي كيقول لي برودوي نو سون بريز اون كونت كو سي سون ديفينيتيفمون اكي ا لونتربريز. يعني حتى كندير لا رياليزاسيون ايفيكتيف ديال ديك لا ليفريزون. يعني انا فاش كنصيفط لا فاكتور بلا ما نصيفط السلعه كتكون عندي مازال كيكونوا عندي السلعه مازال في ستوك، مازال السلعه في ستوك، يعني مازال ما دارتش لا ليفريزون. Donc lorsqu'il s'agit d'une prestation de service, si elle s'est rattachée à l'exercice au cours duquel la prestation a été achevée, يعني فوقاش كتكمل ديك la prestation de service. Quant aux travaux immobiliers, elles sont rattachées à l'exercice qui correspond à leur réalisation. يعني فاش كتكون كتبني الشركه كتبني واحد العماره مثلا، فوقاش كتكون ديك العماره امبوزابل، يعني فوقاش كيكون ديك لا رياليزاسيون ديك الترافو ديك لي ترافو ايموبيليير فوقاش كيدخلوا في لي فونت امبوزابل حتى كدير لا رياليزاسيون، يعني حتى كتكمل البنيه ديال العماره كامله. ا retenir فاش كتكون اون فونت لا دات اللي خصنا ناخدو اون كونسيديراسيون هي لا ليفريزون. فاش كتكون اون بريستاسيون دو سيرفيس لاشيفمون ديال ديك البريستاسيون دو سيرفيس. فاش كتكون كيكونوا دي ترافو ايموبيليير كناخدو لا رياليزاسيون. يعني الا كانوا دي كيسيون شنو هي لا دات ا روتونير في اون فونت ا كريدي، غنقولوا بلي s'il s'agit d'une vente يعني d'une vente de marchandises on va prendre en considération la livraison يعني la date ديال la livraison فوقاش دارت la livraison de ديك السلعه. S'il s'agit d'une prestation de service on va prendre en considération l'achèvement ديال ديك البريستاسيون. et s'il s'agit des travaux immobiliers la date à retenir هي la réalisation. نشوفوا لي فارياسيون ستوك. لي فارياسيون ستوك تقدر تكون بوزيتيف ونيجاتيف. فاش كتكون بوزيتيف كيكونوا دي برودوي امبوزابل، فاش كتكون نيجاتيف كيكونوا نو امبوزابل. حيت ديجا هاد لا فارياسيون نيجاتيف كتكون عندي في الكونت في البوست 713 بلوسين موان. اللي خصنا نعقلوا عليهم في هاد لي ستوك هي لي فارياسيون ستوك. لي فارياسيون ستوك est établi sur la base du coût de revient des produits. Mais فاش كيكون البري دو مارشي صغر من الكود روفيان لونتربريز خصها دير لي فارياسيون بهاد البري دو مارشي. ردوا البال في لي زيكزيرسيس فاش كيعطيك بلي لونتربريز راه دارت لي فارياسيون ستوك ب 100 الوغ كو البري دو مارشي داير غير ب 50. دونك غنقصوا لا ديفيرونس. Les immobilisations produites par l'entreprise pour elle-même. يعني l'entreprise فعاود ما تعيط لواحد البروموتور ايموبيلي وتخدموا معاها ويخدم مع الناس ويخلص لي زامبو ديالو باش يبني لها واحد الباتيمون باغ اكزومبل، هي كتبنيها لراسها. يعني كاين لو كريتير د لا كونكورونس هنايا. يعني ميم في هاد لوكا الدوله كتطاكسي لها هاد لاكتيفيتي. عندنا لي سوبونسيون ديكسبلوطاسيون سو سون دي زيد فينونسيير اللي كيتعطاو لبعض الشركات. عندنا لي روبريز ديكسبلوطاسيون لي ترونسفير دي شارج. هاد لي روبريز عندهم علاقه بلي زامورتيسمون بلي بروفيزيون. يعني فاش لونتربريز كتكون كونستاتات واحد البروفيزيون اللي جوجي ترو امبورطون بارابور للديبريسياسيون اللي خصها تكوفري، يعني هي خصها تكونستاتي غير 100 et هي كونستاتات 200 كوم بروفيزيون. لي بروفيزيون راه سون دي شارج دونك راه غتنقص لي من الريزولتا اي باغ كونسيكون غتخلص موان دامبو. باش كان انوليو هاد لي في كنديرو لا ديفيرونس في لي روبريز ديكسبلوطاسيون اي كنطاكسيوهم. يعني كتامبوزي ديك لا ديفيرونس باش كتانولي ديك لي في ديال ديك البروفيزيون اللي كانت
اللي كانت سميتهم كونستاتي اكثر من المونطون ريال ديالها. لي ترانسفير دي شارج سو سون هي واحد تكنيك كونطابل كي بيرميتون d'annuler une charge pour pouvoir l'inscrire في l'actif du bilan. هاد التكنيك ou bien هاد l'annulation de charge constitue un produit imposable كتكون في الكونت 700 البوست 719. عندنا لي زوتر برودوي ديكسبلوطاسيون بحال لي برودوي اكسيسوار تيل كو لو ترونسبور. يعني فاش هاد لي برودوي اكسيسوار يعني فاش كتكون لونتربريز كدير واحد لاكتيفيتي ا كاركتير لوكراتيف مي ماشي هذيك هي لاكتيفيتي برينسيبال ديالها. عندنا لي revenus provenant de location des immeubles non affectés à l'exploitation يعني فاش كيكونوا عندها دي باتيمون خاويين وكتكريهم باش تستافد منهم. عندنا لي جيتون بريزونس perçus par la société en sa qualité de membre de conseil d'administration d'une autre société. يعني فاش كتكون شركه كدير تسيير ديال شركه اخرى هنا كيكونوا ديك الشركه كتعطيها دي جيتون دو بريزونس يعني des rémunérations et هاد les jetons de présence ce sont des produits ou bien ce sont des produits d'exploitation imposables. عندنا les produits sur opération faite en commun يعني فاش الشركات كيكونوا دايرين شي اكتيفيتي ensemble ولا شي بروجي ensemble في التريد العام كل وحده كتجيها لابار ديالها. هذاك البروفي sur opération faite en commun كيكون في الكونت 71 85 ce sont des produits d'exploitation imposables. Et عندنا les autres produits d'exploitation des exercices antérieurs يعني les produits ou bien les profils اللي دارت l'entreprise على الاعوام اللي فاتوا مي عاد دخلها الفلوس عاد دخلوها لي كريونس ديالها.